هذا الشهر اللي غيدفعوا شحال فيها ديال الخدمه؟ خصها تكون الاقل. ال contrat، اسمع، شوف شوف، ال contrat خصها تكون فيها 3 شهور واقل حاجة تكون 20 ساعة في السيمانه، صافي ميديا. 20 ساعة في السيمانه. اضعف الايمان. واحسن contrat هي تكون fixe، يعني fijo او CDI، فهمتيني؟ تكون فيها ويكون فيها على الاقل 35 ساعه، احسن contrat، صافي. 35 ساعه. وكون الفيديو غادي نشوفوا بزاف الاسئلة طرحوا عليها الاخوان في ال live وجاوبنا عليهم، واسئلة جد مهمة غادي تنفع المهاجرين، سواء اللي بالوريقات وسواء اللي بلا وريقات. صافي، تبعوا معنا الفيديو، خصوصا الناس اللي بلا وريقات، ربي يسر عليهم. تبعوا الفيديو ان شاء الله واستافدوا. متوسطه على الاقل يكون فيها 6 شهور، ولكن 3 شهور كايزه، صافي. صافي، الله يحفظك، الله ينورك، الله يعطيك ما تتمنى. شوف، بلاتي بلاتي، خليك هنا لحقاش انا دافعين عندي واحد جوج اليوم، واحد ال contrat جاب لي واحد ما مكتوبش فيها شحال من ساعة عمل، الساعة ما عملاش، شحال من ساعة يخدم معاه. وانا شرحت لكم فيديو اخر اللي قبل contrat كيفاش خصها تكون، شرحت لكم الفيديو. ما يبقاش الانسان يصيفط لي شي contrat، انا كنضيع الوقت مع ديك القراية. وهذا contrat خصها تكون فيها على الاقل تكون فيها 20 ساعة في السيمانه، وعلى الاقل 3 شهور، ملي كانت من 6 شهور فما فوق من الاحسن. صافي، يكون كلشي شحال غيخدم وفوقاش غيبدا ال contrat، وال contrat يكتب لك فيها ال patron، يكتب لك فيها فوقاش محتمل غيبدا ال contrat. صافي، هذا كامل هادشي اللي كاين. تفضل. هو غير واحد بالخدمه، ماشي contrat، vrai contrat، صافي، يكتب لك فيها. يعني هذا ما كان. تفضل عبد الرحيم. السلام عليكم. فوقاش ما قدرتي تهضر يوسف برشلونه، الا قدرتي تهضر هضر. السلام عليكم خويا مومو، بخير؟ تفضل تفضل. بغيت نسولك واحد السؤال. السلام عليكم. لا، هضر يوسف من بعد، انا نطلع 6، غير نسالي مع هادو نطلع 6 ان شاء الله. صافي، سير تفضل. بغيت نسولك واحد السؤال. بغيت نصاوب الوراق النوبة الاولى بال contrat، وموراها شي عام ولا عامين بغيت نصاوب صالون ديالي الحلاقه، واش ممكن ندير؟ ممكن خويا. شوف شوف شوف، سمعوني مزيان، هذه نعمل عليها فيديو. سمعوني الله يحفظكم، سمعوني مزيان الله يحفظكم، هادشي اللي غنقولو مهم. دابا انت الا عطاوك ال cuenta، عطاوك ال residencia اللي يعطيوها لك، الا سمعوا مزيان واللي يقدر يزمم يزمم، الله يرحم والدين. انا باغي ان الهدف ديالي هو ندي الاجر، اللي يقدر يزمم اللي غنقولو يزمم. دابا انت ملي كتدفعوا الوراق ديالكم في هذا القانون، نقولوا ال contrat ولا ال socio laboral ولا formativo ولا مهم في هذا القوانين الجديد، من المحتمل يعطوكم، اسمعني مزيان، يعطوكم في ال residencia، ال residencia يعطوا لك فيها cuenta propia و cuenta ajena. المحتمل يعطيو لك cuenta propia و ajena بجوج. Cuenta propia شنو كتعني؟ تخدم راسك، عندك الحق تخدم راسك. ولا cuenta ajena تخدم مع الناس. الا عطاو لك cuenta بجوج فيهم، cuenta propia و ajena، راه ممكن باذن الله، ممكن. ها وهذا الشيء الشخصي، ما قانون ما والو. وهذا الشيء. تخدم، اسمعني اسمعني، تخدم مثلا نقولوا 6 شهور مع ديك خانه، ممكن اجتهاد شخصي، ممكن تخدم 6 شهور مع داك السيد مثلا ياك، وهو يوقفك يحبسك، راه ممكن تمشي تخدم مع راسك، تعمل صالون الحلاقة ولا تعمل. المهم الا كانت فيها cuenta propia و ajena، فهمتيني؟ حق ماشي تعمل انت démission، خصك تخدم مع السيد اللي عطاك ال contrat، تكمل معاه على الاقل 6 شهور مثلا، او لا جرى عليك في 3 شهور مثلا، احسن 6 شهور، لحقاش كيطلبوا عام تكون كل عام تخدم فيها 6 شهور، وهذا ما كان. اما العام الثاني sûr et certain تقدر تعملها، صافي. OK، شكرا، الله يخطيك. يلا تفضل عبد الرحيم. ما تمشيوش، كبسوا وبارطاجيو وتفاعلوا مع القناه. وانا كنفتح اللايفات حتى في الفيسبوك، فهمتيني؟ اللي ما مابونيش في الفيسبوك، انا علي نلحق على قد عندي 200 الف تقريبا متابع في فيسبوك، حتى هو كندير فيه اللايفات. اللي ما مابونيش في فيسبوك يتابونا لحقاش. عليكم السلام ورحمة الله. نفس السمية موموكو، نفس السمية في الفيسبوك، في اليوتيوب. يلا سير. مبروك عيدكم. تفضل. مبروك عيدكم. الله يبارك فيك خويا، لينا وعليك. عندي واحد السؤال خويا مومو. واخا، تفضل. انا متزوج تما في اسبانيا وبغيت عندي ساكنة فيها عام وشهر، واش يمكن المرأة تدفع لي ولا ما يمكنش؟ عندها الجنسيه؟ Non. لا والو. يعني تنقف العامين وانت بوحدي. عامين عند تدفع بوحدك ولا تدفع لك هي، الا ما عندكش contrat عيب بالفلوس ديالها ولا بالخدمة ديالها تدفع لك normal. شكرا، الله يحفظك خويا، merci beaucoup. ما كاش مشكل. توفيق، تفضل. الله يرحم والديك، شكرا خويا، مع السلامه، ربي يعاونك. ربي يامين، تفضل توفيق. شكرا خويا. السلام عليكم خويا مومو، كي داير؟ عليكم السلام ورحمة الله، تفضل يا اخي. الله يرحم الوالدين، كتنفعنا بهذه المعلومات، الله يكثر خيرك بزاف. عندي واحد السؤال خويا مومو. فاش جيت هنا لاسبانيا، جيت لمدريد، كانت عندي فيزا فيها 3 شهور ودوزت، المهم غير طلعت دوزت واحد ال prueba في السبيطار ديال مدريد. المهم درت prova تما، ولكن صبرت موراها واحد 3 شهور ما وصلاش، درت padrón. واش عندي الحق ندفع من دابا؟ دابا وصلت عامين، واش عندي الحق ندفع ولا نحتاج وصلت padrón ديال عامين عامين؟ بال padrón، وصلت عامين بال padrón. لا، prova هذيك فاش دوزت السبيطار كانت عندي الفيزا. شوف، للاسف مدريد راه كيطلبوا l'histórico عاد بروفات، فهمتيني؟ لا، دابا ما بقيتش في مدريد، دابا راني في مورسيا. في مورسيا كيطلبوا البروفات، تقدر تفوت بالبروفا هذيك د مدريد. ولكن هذاك ال passeport في هذيك 3 شهور فاش دوزت البروفا هوت المغرب النهار ورجعت في هذاك النهار بعد دغيا لا، ما هوت ترزقيش. وجيت. امسنا الريف، ما ترزقيش، ممكن تفوت، ممكن تفوت. ممكن. ولكن ما ترزقيش امسنا الريف. شوف، قال لك الطاقة ولا الحفرة ولا الثقبه اللي كيدخل لك منها الريح شده واستريح، ما تبقاش موسوس او ما يرفضوا لك او ما يرفضوليش، basé على الصح. انا عندي مثلا الا عامين ما بدلت مشيتش. الا بدلت ال passeport ماشي مشكل مثلا ولا غيجبدوه لا. ولا؟ شوف، انا عامل بزاف د فيديوهات. ملي تمشي تبدل ال passeport خصك تدير، كتمشي تبدل عين عنوان كيعطيوك passeport جديد 8 الاورو هو، انا ماشي غنبقاو نهضروا دائما، هو و la carte ديالك، كتجيب لهم شهادة السكنة ديال ديك البلاصه، كتمشي تبدل مثلا، كتمشي تبدل ال passeport ديالك، كيعطيوك ال passeport جديد، كتطلب لهم واحد الورقة بان ال passeport القديم وال passeport الجديد هما هما ديالك، يعني ورقة حتى من 10 اورو. انا ما بقيتش عامل. وتحية للناس القنصليه ولا كيتفرجني وقنصليه مدريد، تحياتي كبيرة كبيرة بزاف بزاف، وعملوا مع الناس، عملوا مع الناس، الله يكثر خيركم، تحياتي. ايوا الله يرحم صافي. الوالدين اخويا مومو. ايوا صافي، بدل ال passeport وندفع ونديرها في يد الله. صافي، وانا قلت لك اللي كاين، صافي. الله يرحم الوالدين اخويا هذا مومو. ما كان، وإلا كنتي باغي تدفع عندنا مرحبا بك، راه الرقم هو موجود عندنا في بزاف وانا اليوتيوب. كنتبعك، والله الا بزاف وانا كنتبعك. صافي، قلت لك الا قررتي تدفع الوراق وعندك وريقات موجودين، صورهم وصيفطوني في النمرة هي في اليوتيوب، في التصويره. صيفطوني غير في الواتساب، ما كنجاوبش في التليفون، صافي. خويا مومو، راك هنا في مورسيا ياك؟ عندي دابا انا لقيت المكتب في مورسيا، ولكن صاحبي تما في مورسيا، نعمل لك contact معاه، صافي. صافي، هو هذيك اخويا مومو، هو هذيك. يلا. يرحم الوالدين، شكرا بزاف. السؤال ديالي هو انني كان عندي شهادة سكنه في اسبانيا، كملت عامين وكنت ندخل ونخرج للمغرب، voilà. من بعد بدلت ال passeport، ملي بدلتو مشى لي ال passeport، بدلت ودرت déclaration عند البوليس، donc شديت ديك ال déclaration ديال البوليس ودفعت وخديت ال passeport ديالي، ودابا حاليا ان شاء الله باغي ندفع، و يعني دبرت contrat فيها 40 ساعه. واش ممكن انني ندفع؟ ما كاينش حتى مشكل بالنسبة لانني شمن مدينة عندك empadronamiento؟ برشلونه. صيفط لي ال dossier ديالك، عندك كلشي مجموع مصور؟ كلشي مجموع، وانما كنت دابا حاليا خاصني نخرج غير ديك histórico. histórico. واحد histórico مازال، حيت عندي ثلاثه، عندي في طاراغونا، عندي في خيرونا، وعندي في برشلونه. اخر وحده درتها في برشلونة باش ندفع في شوف، برشلونه. عاد جبد لي l'histórico ديالهم ثلاثة تكمل عامين، وعاد جبد لي l'histórico تا هو برشلونة وشهادة السكنة volante empadronamiento، عاد تصيفط لي ال dossier ديالك، صافي. Passeport ديالك جديد. جبتهم اخويا مومو كاملين، بقات لي غير ديال خيرونا، خيرونا مازالها. وبالنسبة لل histórico، شهادة السكنة ديال برشلونة جبت فيها histórico، واش ممكن دايزه ولا نجيبها عادي؟ لا، كل مقاطعه خصك تجيب l'histórico ديالك، فهمتيني؟ وعاد تشركهم بثلاثه. وي. فهمتيني؟ دابا فهمتك اخويا مومو. هي بالنسبة لبرشلونه، ديال برشلونة نهار بغيت نجبدها جبتها histórico، يعني راه مازال alta، ولكن ماشي مشكل واخا لا. histórico. ماشي مشكل، واخا تمشي عاود في الاخر تقول لهم عطيوني histórico اخر، يعطيوها لك فوقاش ما قدرت، فهمتيني؟ ويعطيو لك empadronamiento، certificado de empadronamiento، يعطيوها لك حتى هو معاه، صافي، لحقاش هذاك هو اللي غنباصيو عليه باش نعملوا لك العنوان في ال residencia، صافي. ما فهمتش اخويا مومو شنو هي Padronamiento هي شهادة السكنه، وهي اخرى هي هنا يعني تاريخ شهادة السكنه، l'histoire يعني، فهمتيني؟ من والى. يعني من الى، وهي اخرى فيها غير شهادة السكنه، فهمتي؟ هذيك هي اللي غنبازيو عليها، صافي حبيبي. هذيك اللي فيها غير شهادة السكنة خاص بلا histórico. شهادة السكنة بلا l'histórico، هذيك هي اللي غنبازيو عليها باش نعملوا لك العنوان. Antigüedad يعني ما اشرح له، اغلبية فرنسي، الناس ما كيعرفوش الاسبانيوليه. هو انا المشكل انا داخل مومو دابا تندخل ونخرج، راك عارف، دخلت على فرنسا وبدلت. لا، دابا انا اللي عاد تجيب لي passeport ديالك في برشلونة وعاد تجيب لي شهادة السكنه، باذن الله 99% ما عندك حتى شي مشكل، 99.99 باذن الله. سمير، النمرة هي في الواتساب. صافي. في اليوتيوب، في النمرة ال profile ديالي، صافي. مومو، كي داير؟ بخير؟ تفضل، الله يحفظك، تفضل. الحمد لله. المهم انا عندي الجنسيه، ساكن في فرنسا هذه 7 سنين هذه. المراة ديالي عندها ال residencia ديال اسبانيا. عاودت ليها، دابا خصني نعاود ليها في العام الجاي في شهر 2. المشكل passeport ولا carte nationale ديال المغرب فيهم direction ديال فرنسا، باش Passeport. نبدل، باش نعاود نبدل ليها ال residencia العام الجاي ما يقبلوا لياش ال passeport. اسمع. نعم اخي. واش نتفاهموا انا وياك؟ مراتك شنو عندها؟ comunitaria دات عليك؟ لا، غير residencia normale، عندها ديال 5 سنين. عندها larga duración او لا؟ Larga duración. شوف، ما عندك larga duración، ما عندكش مشكل. عرفت شحال دير؟ نعم اخي مومو. غتمشي تبدل ال passeport في القنصليه المغرب، ولكن خصك شهادة السكنه. خصني شهادة السكنه، هذه عرفتها، واه هذه ضروري. صافي، غتمشي تبدل وغتمشي توكل على الله، غتمشي تبدل. اذا بدلتو في المغرب اخويا مومو ما واكلش؟ لا، من الاحسن باش تدخل في اسبانيا ما تعملش. بغيتي تبدلو في المغرب هذاك شغلك، ما تبينش فرنسا، ولكن من الاحسن احسن من العنوان اسبانيا. ايوا غير صافي. باش ما يشكوش، يقولوا راك انا larga duración، يعملوا عليك بحث. هذا العنوان اللي جبت لك مشكله. ولكن يقدر سميتي يقول لي قبل ما تبدل ال passeport تبدل la carte nationale هي الاولى. La carte لا، ما تفلتش منها، كيبدلوا la carte وال passeport بجوج. قول لي غير خص فيها شوية aller-retour وصافي. لا، ما فيها ni aller-retour. شهادة السكنه، سير اخويا، الا كانت عندك دابا هي عندها الزهر، عندها comunitaria، فهمتيني؟ الا ما كانتش عندها comunitaria. لا، ما عندهاش comunitaria، عندها غير عندها الزهر، عندها larga duración، اسمح لي، العكس صحيح. الا كانت عندك comunitaria، ها bye bye، ما كاينش الحل، خصك تكون في اسبانيا. صافي، امورك سهله، ما تعقدش امور. واحد 8 الامور، 8 الاورو، سير القنصليه، توكل على الله، صافي. لا عرفتك اخويا مومو، الله يسهل عليك. سير، يلا تفضل. شكون جرب؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، تفضل. اخي مومو، عافاك، عندي واحد السؤال بغيت نسولك. دابا انا ووليداتي وزوج تاعي غنكملوا ان شاء الله عامين، بقات لينا 3 شهور. ايوا دابا كنجمع في البروبات ديالي، وخديت واحد السيده مع واحد السيدة خاصة بال extranjeros باش نسولها شنو غنجمع، شنو هادي. وبغيت نسولك على القانون الجديد، واش فيه يمكن لي ندفع انا والدراري في خطره ولا ندفعوا غير حنا؟ ولكن دابا المشكلة خصك l'informe ديال الدار. انا كاريه الدار. كان عندك l'informe، خصك l'informe. هادشي اللي كيقولوا الناس في القانون الجديد، صافي. في حالاش informe ما مثلا دابا انت شنو خصك؟ مثلا تدفع انت بال contrat، ياك؟ وتدفع ولا الراجل يدفع بال contrat، وغادي يدفع لك بال arraigo social. انت تدفع بال arraigo laboral و social، والدراري غتحشيهم معاك، تدفع لهم حق كل واحد، خصك ال dossier ديالو. ضروري. ومن بعد تجيب l'informe، l'informe مع المساعدة الاجتماعية ما كيطلبوه. شنو المدينة انت هنا؟ انا كاستيون. والله ما نعرف تما واش يطلبوا. غالبية الاحيان كيطلبوا l'informe الا بغيتي تدفع ال dossier هكا. واه اخي مومو، عافاك، بغيت نسولك دابا انا مازال ما سولتي؟ اه. مازال ما سولتي؟ باقي، يلا يلا، عندي cita في الاخر تاع هاد الشهر. انت قلتي غنسولك وانا جاوبنا على السؤال. سير يلا. انت يا صاحب، قلت لي واش باقي ما سولتيش؟ لا، قلت لك بغيت نسولك على وديت الباسبورات عندي، بدلتهم كاملين. كانت عندي فيزا ديال هولندا وبدلتهم. دابا دوك القدام يمكنني ندفعهم يعني مع ال prueba ولا بلا ما ندفعهم؟ شوف شوف شوف، دابا انت عندك ال passeport قديم، هنا هضرنا على المسالة ديالك، بدلتيه، خصك يطلبوا لك شي الا شكوا فيك، يقول لك دابا هاد البروفات اللي عملتيهم بالنمره ال passeport قديم فين هو؟ كتجيب لهم ديك الورقة من عند القنصليه اللي هضرنا عليكم. انا خصني نعيط من القنصليه، انا خصني نصيفط ال message باش يعني يتعاملوا مع هاد extranjeros هادو. تحياتي قنصليه مدريد. خصني غير باش بقى يسالوا لكم الوراق، فهمتيني؟ وان شاء الله جماعة قنصليه مدريد غادي نتصل بشي جماعة تما، ان شاء الله نعملوا contact معاهم باش يسهلوا الاوراق ان شاء الله. غير هاد الورقة كيعطيوها الا خلي على يدك انت، الا مشيت على الله طلبوا لك شي ورقة ال passeport، تمشي تجيبها لهم من القنصليه وصافي. يعني ال passeport القدام بلا ما ندفعهم مع لا، ما تدفعهمش. الا عايشه في فيزا هولندا، يمكن يقول لك يعني جيب لي حسن السيرة هولندا وصافي. ياك يا حيت انا ما حطيتش رجلي في هولندا كاع، يعني شان اسبانيا. واخا، ماشي شغل، هما ما كيعرفوكش في espace Schengen، ما عرفوكش واش مشيتي وجيتي، صافي. صافي، الله يحفظك اخويا مومو. يلا كريم اياد، تفضل. خويا مومو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. خويا مومو، عندي نفس السؤال تقريبا مع هذه الاخت هذه. انا عندي قريب صافي، عندك نفس السؤال، نفس الجواب. لا لا لا، شوف هذه، انا دوك شغل عندي طفله زايدة مع زايدة هنايا. انا السؤال تاعها شوية زايد، طفله، عندي طفله زايدة هنايا، انا قريب نوصل عامين. بلاتي. نوصل عامين. مزيانه، ما هي معايا هنا، ما مزيانه، ما هي معايا هنايا وانت معايا. شوف شكون هما الدراري اللي تقدر تدفعهم. حتى هي كتسمع هكا، ما تمشيش، ما تهربش، اسمع الطفله، المراة. الناس اللي خالقين في اسبانيا والناس اللي والدراري اللي خالقين في اسبانيا والدراري اللي عندهم عامين في اسبانيا هما اللي عندهم الحق تدفعهم. اسمع، انا اللي مشيتي، صافي صافي، راك سمعتي، هاي قالت انا معك. صافي اخويا كريم. لا، اسمح لي، انا دوك عندي واحدة زايدة هنا وزوج جبتهم معايا من الجزائر. عندهم عامين؟ عندهم عامين، جبتهم معايا قريب عامين، مازال شهر مازال. شوف، عندهم عامين هنايا واللي خلقوه هنايا، توكل على الله، صافي. واش لازم غير contrat؟ اللي خلق لك هنايا، l'avantage اللي عندك، من بعد عام تدفع له الجنسيه. لا، بغيت نسولك حاجة برك، يعني كي ندفع لازم ال contrat تاع الدار و contrat تاع الخدمه؟ Bien sûr، واحد contrat في عائله، bien sûr. ها contrat تاع الدار، اسمع، لازم contrat تاع الدار وال contrat تاع الخدمه، هذا ما كان، هذا هما. لا، خصك l'informe صاحبي، l'informe تمشي عند المساعدة الاجتماعيه، بحال يعتمد تجمع عائلي. هي خلاص اخويا مومو، ربي يحفظك وبارك الله فيك. ما كاش مشكل. وربي يكثر من مثالك ان شاء الله، ربي يحفظك. امين امين.